مرحبا بكم أيها الأخوة المشاهدون في جديد رسالتنا في دورة الألعاب الرياضية للقوات المسلحة في دورتها رقم 17 والمقامة بالصالة الرياضية بمعهد قوات الدفاع الجوي. ختام رائع لمنافسات رفع الأثقال وأيضا الكرة الطائرة وانطلاقة منافسات ألعاب القوى. كونوا معنا. بحضور سعادة قائد معهد قوات الدفاع الجوي رئيس اللجان التنفيذية بالدورة اللواء الركن محمد بن سالم القرشي وعدد من ضيوف ومنسوبي القوات المسلحة، أسدل الستار على منافسات رفع الأثقال والتي شارك فيها أبرز الرباعين الأبطال أصحاب الخبرة والإنجازات في قواتنا المسلحة. وكانت منافسات البطولة قد شهدت تنافسا كبيرا في تحطيم الأرقام في مختلف الأوزان وعلى مدى يومين متتاليين، بجانب تتويج أصحاب المراكز الثلاثة الأوائل في المجموع العام، حيث حصل منتخب القوات البحرية على المركز الثالث والميداليات البرونزية. بينما جاء منتخب القوات البرية وحصل على المركز الثاني والميداليات الفضية. وحصل منتخب القوات الجوية على كأس البطولة والميداليات الذهبية. وقد اشتمل برنامج التتويج الذي شهد تكريم مدراء الشؤون الرياضية السابقين من قبل قيادة معهد قوات الدفاع الجوي، وكذلك اللجنة الطبية وحكام البطولة. كاميرا الرسالة اليومية كانت حاضرة بعدة لقاءات في ذلك الختام. كابتن عبد الله شمراني، ألف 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 مبروك، ما شاء الله تبارك الله، هذه الإنجازات 3 ذهبيات على ما أعتقد. حدثنا عن منافسات هذه البطولة، كيف كانت بينكم وبين بقية الرباعين؟ أولا الله يبارك فيك، وثانيا يعني البطولة هذه من أقوى البطولات على مستوى القوات المسلحة وعلى مستوى المملكة، لأن اللاعب بيعسكر فيها لما قارب 3 أشهر، يعني 3 أشهر بيكون فيها تركيز، بيكون فيها منافسة. وبطولة القوات المسلحة دائما فيها تنافس، يعني لاعبين المنتخب كله متوزعين على جميع القوات وكل يبي يثبت وجوده، والحمد لله يعني ما هي سهلة. وأنا ما أخذت مركز أول اليوم على قولهم بسهولة، كان في منافسين والحمد لله. يعني احنا تمرنا واجتهدنا وثمرة التمرين كانت يعني كلها في البطولة هذه. واعيد واكرر، ما اخذت المركز الاول بالسهوله، اخذته بمنافسه قويه وفي ابطال، الثاني والثالث هم بعد هم ابطال، كان تخطيطهم المركز الاول، بس التوفيق من الله والحمد لله على كل حال. أتمنى لكم التوفيق والف مبروك مره اخرى. الله يبارك فيك كابتن مصطفى، الف الف مبروك، ما شاء الله تبارك الله، انجازات، ميداليات، منافسه قويه خلال منافسات هذه البطوله. حدثنا عن هذه البطوله وهذه الانجازات. اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم، بطوله فوق الممتاز، تنظيم رائع من قوات الدفاع الجوي، والحمد لله يعني البطولة منافسة قوية جدا بين القوات المسلحة، والحمد لله رب العالمين حققت 3 ذهبيات يعني كالعادة. الحمد لله هذه رابع سنة الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. كم دورة ألعاب رياضية شاركت؟ هذه رابع سنة، هذه رابعة. غير جميعا ما شاء الله المركز الأول. جميعا المركز الأول. مستوى المنتخب السعودي أيضا. الحمد لله حققت بطولات خليجية وبطولات عربية الحمد لله رب العالمين، وبطولات آسيا. حققت السنة اللي فاتت بطولة ثاني 3 فضيات في بطولة مصر العربية. على مستوى اللعبة نتحدث مصطفى، تطورها في المملكة العربية السعودية، على مستوى إقبال الشباب على هذه الرياضة. والله إقبال يعني مو ذاك الإقبال فيها، لأن الإعلام يكون لكم دور. الإعلام هو ضعيف كلعبة يعني. فالحمد لله رب العالمين الحين الاتحاد السعودي قاعد يشتغل على هذا، فجيل جديد الحين البطولة أقوى من السابق الحين. يعني هذه البطولة تم اكتشاف فيها مواهب جديدة، مواهب جدا جدا رائعة يعني. فبتشوف السنة الجاية إن شاء الله بتشوف بطولة أقوى من بطولة الخليج، هذه بطولة القوات المسلحة. الحمد لله. التوفيق مصطفى. جميعا أشكرك. شكرا. اللواء الركن محمد بن سالم القرشي قائد معهد قوات الدفاع الجوي رئيس اللجنة التنفيذية في هذه البطولة، نرحب فيك في هذا النهائي الجميل ضمن منافسات هذه الدورة. الله يحييكم ويبقيكم ويحفظكم إن شاء الله، وأنا أحييكم في معهد قوات الدفاع الجوي جميعا.
سعادة القائد، جهد كبير من معهد قوات الدفاع الجوي استضافة ذلك الحدث في هذا الموقع. 3000 رياضي مشارك، 14 لعبة، 7 قوات تابع للقوات المسلحة تشارك، يعني أكيد جهد وخلية عمل كبيرة جدا. كيف حصل ذلك من قبل معهد قوات الدفاع الجوي؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا التوفيق بيد الله سبحانه وتعالى، وما تحقق هو بفضل الله جل وعلا، ثم بدعم ولاة الأمر في هذا الوطن. لولاهم لما وجدت هالمنشآت. لو كان عندنا من التخطيط أعلى، وبدون هذه المنشآت وبدون هذه الإمكانات لما تحقق لنا ما نريد. وكذلك وجود القدرات البشرية المدربة والمحترفة التي تساعد أي مسؤول وأي قائد أنه يضع أي خطة وهو واثق أنها ستنفذ. فبوجود هذه القدرات المادية والبشرية هو يعني بعد توفيق الله هو السبب الأول، ثم بعد ذلك التخطيط الجيد. والحمد لله احنا أول ما وصلتنا موافقة سمو ولي العهد، ثم توجيهات رئاسة الأركان وتوجيهات معالي القائد، بدأنا في تشكيل فريق عمل لتوزيع المهام، لأنه احنا ما نستطيع بالتزاماتنا العملية أن نفرغ أحد لمثل هذا الحدث المهم، فهو عمل إضافي على ما عندنا من أعمال. فشكل فريق عمل لتوزيع المهام. تم توزيع المهام على 9 لجان. 9 لجان حدد لكل لجنة مهمة وواجبات بالتفصيل، بدءا من لجنة الافتتاح والاختتام، مرورا باللجنة الطبية، اللجنة الأمنية، كل اللجان، وانتهاء بلجنة مهمة جدا قد لا تلاحظونها أنتم كإعلاميين، لكنها لجنة المتابعة. لجنة المتابعة هي اللي تتابع كل أعمال اللجان، المتابعة الإيجابية اللي تتأكد أن اللجان ماشية في الطريق الصحيح، وأي خلل ينبهون عليه مباشرة أنه ترى عندكم واجبات، هذا الواجب لم تقوموا فيه. ويقدم تقرير يومي لرئيس اللجنة عن الأعمال. هذا يعني بعد توفيق الله هو السبب في النجاح الذي تحقق، ونتمنى أن يستمر إن شاء الله لا أن تنتهي البطولة. حقيقة جهد مضاعف وكبير جدا يشيد به جميع من يشارك في هذه البطولة، من لاعبين، من فنيين، من مدربين، من مدراء في يعني من شؤون الرياضية في قواتنا المسلحة. هناك أيضا مفاجآت أكيد بكل تأكيد في حفل ختام هذه البطولة. إن شاء الله سيكون حفل ختام رائع بإذن الله وبتوفيق الله إن شاء الله، وبعمل الزملاء الموجودين في اللجنة، وبمشاركة الزملاء في رياضية القوات المسلحة. لا أنسى أن أشكرهم، لولا تعاونهم وتجاوبهم مع اللجان العاملة لما تحقق هذا النجاح. شهر كامل 3000 رياضي، 7 يعني قوات، ومع ذلك لم يحدث ولا مشكلة خلال هذا. لا يمكن أن يكون كله من قبل اللجان العاملة، وإنما بتعاون الجميع. الجميع كان على قدر المسؤولية وتعاون. أشكرك طال عمرك على هذه الكلمات. بإذن الله توفيق مستمر لمعهد قوات الدفاع الجوي في إدارة وتنظيم مثل هذه الفعاليات مستقبلا. يعطيكم العافية. أنا أشكركم أنتم بالذات في اللجنة الإعلامية على ما قمتم فيه، وأنا يعني ألاحظكم وأنتم تعملون إلى وقت متأخر من الليل وتقومون اليوم الثاني وتواصلون عملكم. مثل هذه الفعاليات لولا عمل الرجال مثلكم لما أحد أخذ عنها أي فكرة. فالله يعطيكم توجيه أنا منكم طال عمرك. يعطيكم العافية، موفقين، حفظكم الله. وخلال هذا اليوم أيضا انطلقت مسابقات الألعاب، ألعاب القوى، وذلك وسط مشاركة كبيرة من العدائين المميزين من أبطالنا في القوات المسلحة على مستوى المسافات القصيرة والطويلة، وكذلك مسابقات الرمي والوثب. وسوف تختتم هذه المسابقات خلال اليوم الثاني من البطولة، وتتويج أبطالها على مستوى الفردي وكذلك على مستوى المجموع العام بين المنتخبات المشاركة. في الكرة الطائرة استطاع منتخب قوات الدفاع الجوي أن يتوج بكأس ولقب البطولة، وذلك عقب فوزه الصعب في المباراة الختامية على منتخب القوات الجوية بنتيجة 3 أشواط مقابل شوطين بعد مباراة ماراثونية وقوية. النقطة الفاصلة في هذه المباراة
هل ينتهي اللقاء؟ إرسال، استقبال، الدفاع الجوي هو بطل هذه المسابقة. ألف مبروك ألف مبروك لكل جميع منسوبي الدفاع الجوي، ألف مبروك للمدرب الشاب الكابتن عبد الرحمن العزاز ومساعده الكابتن سامي أمين، جميع منسوبي القوات المسلحة الذي نفتخر أننا ننتمي إليهم. وخلال حفل التتويج الذي حضره سعادة اللواء الركن فهد بن محمد الحربي تم تكريم حكام البطولة وأيضا تقديم الدروع التذكارية وكذلك تكريم الحكم الدولي سامي أمين لاعتماده في الاتحاد الدولي. بعد ذلك تم تتويج أفضل اللاعبين وتتويج الأبطال، حيث حصل منتخب الحرس الملكي على المركز الثالث والميداليات البرونزية، كما حصل منتخب القوات الجوية على المركز الثاني والميداليات الفضية، بينما حصل منتخب الدفاع الجوي على كأس البطولة والميداليات الذهبية. الرياضية 17 للقوات المسلحة في الكرة الطائرة من نصيب قوات الدفاع الجوي بكل جدارة واستحقاق، وأيضا فرحة لهذا المدرب القدير الكابتن عبد الرحمن عزاز ومساعده سامي أمين وبقية اللاعبين والإداري الرائد تميم التميمي وجميع مسؤولي هذه اللعبة. بالفعل فرحة كبيرة لهذا الفريق. شكرا.